رامي فهمي. بس أنا ماني مشترك. طيب يا مايا، عملتيها فيه؟ تعيش وتاكل غيرها. رامي فهمي. نعم نعم. أنت رامي؟ أي نعم أنا رامي. لحظة لحظة، لا تعذبي حالك، ماني حافظ شيء ولا بحب الشعر ولا عندي نفس شعري. لكان ليش بعثت لنا استمارة؟ أنا ما بعت شيء، لقد تم استدراجي، يعني أكلت مقلب. بس نحن بيسعدنا انك تكون واحد من الأصدقاء. آسف كثير، ما عندي وقت، ماني فاضي. بنسق لك الوقت يلي بيناسبك. بس أنا ما نجحت بالفحص الشفهي تبعك. مو مشكلة، مانك حافظ. زيديني عشقا زيديني، زيديني عشقا زيديني يا أحلى نوبات جنوني زيديني. مبروك رامي مبروك، صرت واحد من أصدقاء الحب، قصدي أصدقاء الجمال والإبداع. هذا تزوير، هذا تزوير، هذا مو عدل. صار لي 3 ايام عم بحفظ شعر حتى نال الرضا، قصدي الموافقة تبع الجمعية. بيوم بيجي واحد لانه حافظ شعر ولا عنده نفس شعري بينجح هيك على البارد مستريح. مزبوط. رامي لحظة شوي، أنت شو اسمك؟ أبداً. هلا رامي حفظتي اسمه قوام، وأنا عم بحفى من المكتبة للجمعية وهديتكم مجلدات نزار، وفوق كل هذا أكلت كف ولسه ما حفظتي اسمي لهلا. متى تفهم بأني لست واحدة كغيري من صديقاتك ولا رقما يعبر في سجلاتك؟ متى تفهم؟ من أجلك أحرقت سفني وقطعت جميع شراييني. طلبك مرفوض. ايه أحسن. مازن مازن. رامي رامي، رح أعطيك فرصة ثانية. فرصة شو؟ مشان تكون واحد من الأصدقاء. قلت لك ماني فاضي، بعدين رح تخرب بيني وبين ابن خالتي كرمال سواد عيونك. ابن خالتك؟ ما بدي افهم على شو عجبها. لأنه ما عطاها وش. من أجلك أحرقت سفني وقطعت جميع شراييني. لو كنت أعرف أن الحب شعر قصير لقصصت شعري، ونظارة طبية لوضعت النظارات فوق عيوني. يا أحلى نوبات جنوني.